السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم بخير؟ كي دايره صحيحه؟ كنتمنى تلقاكم الوصفه ديال اليوم ان شاء الله وانتم بخير وعلى خير وما صايبكم حتى شي مكروه. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم الكوتي ديالنا، بغيت ندير المخلفر ان شاء الله، وقلت انني نشاركو معكم لهذا المخلفر. كما كتشوفوا كنحتاجو هنايا عندي 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الاصفر او سبيسيال، واللي بغات دير سميده رقيقه ديرها، المهم هذا كيجي به احسن. عندي هنايا 2 خمارات، عندي كاس ديال الفورس ديال الحلوى، كاس ديال العنبه، عندي بيضه، عندي الملح، عندي معلقه سنيده، وعندي معلقه ديال الخميره بالمعجونه، وعندي 4 ديال الكيسان ديال الماء اللي دافين ماشي سخونين، غير دافين باش ما تخسرش لينا الخميره ديالنا. بسم الله على بركه الله نبداو تحضير هذا المخلفر ديالنا. بسم الله. عندنا كما قلت لكم هنا 3 ديال الكيسان ديال السبيسيال، عندنا كاس ديال الفورس ديال الحلوى بطبيعه الحال، عندنا سنيده، عندي هنايا غير السكر ماشي مشكل، عندنا الملحه بشويه، عندنا معلقه ديال الخميره حبيبات، وعندنا بيضه، وعندنا الخميره ديال الحلوى. غادي نخليوها حتى الاخر لاننا غادي ندربوهم في مولينكس، وعاد غادي نرجعوا باش باش نديروا ليه الخميره ديال الحلوى. الخميره ديال الحلوى ما غاديش نديروها في الاول، نديروها حتى نخلطوا في مولينكس. كما كتشوفوا رانا درت 4 ديال الكيسان ديال الماء، كيسان ديال العنبه درتهم كاملين، وغادي نخلط المقادير كامله اللي عندي هنايا في الخلاط الكهربائي. غادي نمشي نخلطهم كاملين في الخلاط الكهربائي ونرجع معكم. بسم الله. هيا من بعد ما طحنا الخليط ديالنا غادي نفرغوه هنا، دابا غادي ندوزو باش غادي نديرو الخميره، 2 ساشيات ديال الخميره الحلوه. الخميره ما كنضربوهاش مع بحال الشكل ديال البغرير، الخميره ما كنضربوهاش مع في مولينكس مع الخليط، كنخليوها هي الاخر. صافي غادي نخلطوا الخميره ديالنا مزيان، ومن بعد غادي نخليوها تخمر واحد تقريبا واحد نص ساعه هكاك ولا ثلث ساعه. المهم حنا غادي نشوفوه منين يخمر مزيان، وديك الساعه نرجعوا معكم باش نطيبوه. صافي غنخلف هي العجينه ديال المخنفر ديالنا واش دات. صافي دابا غادي نسكريها وغادي نغطيها بشي منيد اللي يكون سخيخن شي شويه، ونخليها باش تخمر. اصلا الجو راه سخون شي شويه ماشي بارد، وغادي نخليوها واحد ثلث ساعه ولا نص ساعه. المهم حنا كامعينا ميزاننا كنشوفوا ملي تخمر لينا نشوفوها خمرات مزيان. ان شاء الله غادي ندوزو معكم باش نطيبوا هذا المخنفر. هانتوما معايا ان شاء الله تتخمر ليا العجينه. هانتوما ها هي العجينه ديالنا من بعد ما خمرات، هانتوما كما كتشوفوا راه خامر مزيان. هانتوما دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نديرو الماقله ديالنا تسخن، ونبداو نطيبوه ان شاء الله.
هانتوما معايا. ندوزو دابا ان شاء الله نطيبو. نديرو شويه ديال الزيت في المقله من بعد ما سخنات لينا، وناخدو مغرفه ديالنا ديال بحال الشكل اللي كنطيبو البغرير. ناخدو مغرفه صافي، وكنخليوها. انا عندي هنايا المقله كبيره، داكشي علاش ما كتجينيش الا كانت شي مقله غير صغيره كتكبي فيها كتجيك الذره نيشان. انا عندي المقله كبيره، داكشي علاش كتجيني شويه. ما بغيتش نديرها قد هاد المقله بزاف. المهم كتكون العافيه مهيله عليها ماشي مجهده، وكنخليوها حتى نحسو بها راه تحمرت لينا من التحت عاد باش وكتكون نيت شي شويه بدات كتنشف من هنا من الفوق، عاد باش كنقلبو للجهه الاخرى. انا ما غاديش نقطع معكم هنايا حتى نشوفوا كيفاش كطيب. كنتمنى يعجبكم هذا المخنفر اللي صايبت، ودعموني في القناه ديالي ان شاء الله، وما تبخلوش عليا بالاعجاب وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده على الجميع. واللي مازال ما تابوناش معايا ان شاء الله يتابونا. مرحبا به في القناه عندي، يشوف لي فيديو اللي كنحط، كنتمنى يعجبوه. هنايا هانتوما كنحسينا بها بانها طابت من التحت حمرات، غنقلبوها هانتوما صافي، وغنخليوها عاوتاني طيب على الجهه الاخرى. علاش كنقصوا عليه العافيه؟ لانه هو كيجي شي شويه غليظ على البغرير باش يطيب لينا من الداخل، يعني باش الا جهدنا عليه العافيه مع هو فيه داك شويه ديال السكر دغيا غادي يتحمر لينا من الفوق وما غاديش يطيب لينا من الداخل. داكشي علاش كنمهلو عليه العافيه، نخليوها غير مهيله ونطيبو بخاطرنا. وكما قلت لكم الا عندكم المقله تكون صغيره كيجيو دايرين مقادين. انا هنا عندي هذه كبيره، يلا كنحاول انني نديرهم على قد. راه كيجي رطاب من الداخل بحال الشكل ديال البغرير. صافي، وتنبقاو نقلبو حتى نحسو به راه طايب. هانتوما بحال هاد الشكل، هاهي تحمرات لينا من هاد الجنب ومن هاد الجنب. نعاود معكم وحده اخرى ان شاء الله. كنديروا ديما شي شويه ديال الزيت هو الاول في المقله ديالنا، كناخذوا شويه د العجينه مغلفه، كنحاولوا اننا نسرحوها في المقله.
كما كتشوفوا ملي كنحاولوا بحال الشكل ديال البغرير ما كنقلبوش بحال شكل الرغيفه هكا، كنقلبوها من هنا لهنا حتى كنحسوا بها طابت لينا. غنستمروا على هذا الشكل ان شاء الله كما وريتكم حتى نكملوا العجينه اللي عندنا كامله، ونتلاقاو معكم في الطبق النهائي. هانتوما هو المخنفر ديالنا من بعد ما صايبناه كملناه. كما كتشوفوا راه كيجي مثقب بحال الشكل ديال البغرير، ولكن هو ماشي بغرير، تيجي شي شويه غليظ عليه. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما كما كيجي في الداخل، راه كيجي بنين. وتا هو تغيير يغير بنادم من البغرير ومن الرغيفه ومن هذا شي شويه ديال التغيير، كيجي بنين وبصحه والراحه. كنتمنى انكم ما تنساونيش بلي لايك ديالكم ودعموني في القناه ديالي، وما تنساونيش بليفي، وما تنساونيش ببارطاج ما بين الاصدقاء ديالكم والاحباب. وهانتوما بالصحه والراحه، والسلام عليكم.